أهلا بيكم في قناتي تشاينا ميد ايزي. الصين حلوة. النهاردة عايز أكلمكم في موضوع إزاي إحنا دلوقتي في الظروف اللي حوالينا في موضوع الصين نقدر نتعامل مع الصين ونشتغل رغم إن الصين أصلا مقفولة. يعني دلوقتي لما بتقدم على تأشيرة ما بتعرفش تروح الصين. ولو فرضنا إنك أنت قدمت على تأشيرة والتأشيرة جات لك وسافرت الصين، بتقعد في حجر صحي في الفندق اقل حاجه 14 يوم، وبعدين يكشفوا عليك يشوفوا المسحه سلبيه ولا ايجابيه، والموضوع كبير قوي قوي قوي. فازاي انت تنفذ الشغل من غير ما تسافر الصين، لان هي دي الظروف الحاليه. طب يا ترى بعد المشكله اللي احنا اتكلمنا فيها دي وانك انت بتقدرش تروح الصين، هل الفرص مقفوله؟ لا، الفرص مفتوحه. وكمان خبر الناس ما تعرفوش عن الصين، لسه الحكومة الصينية طلعت تقرير بالناتج القومي لسنة 2020، وكان المفاجأة أن الناتج القومي لأول مرة في تاريخ الصين يتخطى حاجز 100 تريليون يوان. هو تقريبا 101 وكسر تريليون يوان صيني، بما يعادل 15 تريليون و4 من عشرة دولار أمريكي. 15 و4 من عشرة تريليون دولار، ده ناتج الصين في 2020 لأول مرة في تاريخها. عشان نفهم الصين وصلت للرقم ده معناه ايه، نبص سنة 2000 كان الناتج القومي للصين سنة 2000 10 تريليون يوان، يعني 10% من الناتج القومي ل 2020. وسنة 2012 كان 50 تريليون يوان، يعني نص الناتج القومي للسنة دي. فالصين دايما في تقدم في الناتج القومي. نسبة النمو، أنا عارف إن الأرقام ما يعني الناس ما بتحبش الأرقام كتير والنسب النمو والكلام ده، عايزين كلام عملي. لكن برضو دي معلومة إن نسبة النمو لسنة 2020 2.3%. ونسبة النمو للربع الأخير من 2020 كانت 6.5% على أساس سنوي. نسبة النمو دي نسبة ممتازة جدا في ظل ظروف سنة 2020 وانتشار الجائحة في العالم كله. معلومة كمان هنقولها قبل ما ندخل في موضوعنا، إن متوسط الدخل القومي للفرد في الصين في 2020 10,000 دولار أمريكي. طيب اتكلمنا في المعلومات دي عشان بس نبقى عارفين الصين رايحة فين واقتصادها. خلينا دلوقتي ندخل في موضوعنا. الموضوع دلوقتي ازاي انا فعلا اعمل شغل مع الصين من غير ما اسافر. اول حاجة نقول البحث عن البضاعة او ايجاد المصادر. عندك اكتر من طريقة. الطريقة الاولى، اذا كنت انت شاطر في استخدام الانترنت، انك انت تستخدم مواقع السورسينج زي موقع علي بابا. طبعا حاجة مشهورة جدا، وفي مصادر لكل المنتجات في الصين. وتقدر من على موقع علي بابا انك تتواصل مباشرة مع الموردين ومع المصانع، وتعرف المصادر الموثوقة وتطلع منها المنتج اللي انت عايزه وتتراسل معاهم وتجيب الأسعار. البديل التاني، لو انت مش معتمد على علي بابا، ان يكون ليك حد موجود في الصين، يكون مصدر ثقة، يكون حد بتثق فيه، يعمل لك عملية البحث عن المصادر ويجيب لك النتيجة عشان تاخد الخطوة التانية انك تعمل الاوردر. هما دول الفكرتين يعني اللي موجودين في البحث عن المصادر. عندنا كمان بعد ما تكون بحثت عن المصادر وعرفت فعلا المصدر واخترت المصنع اللي انت هتجيب منه البضاعة او التاجر، محتاج بعد كده المكان اللي في الصين اللي يمثلك. في مكاتب تجارية كتير قوي، وفي يعني شركات سواء صينيين او عرب او كده بيعملوا الشغلانة دي، ان هم يعمل لك بقى كل الخطوات اللي بعد كده في التفاوض مع المصنع والاجراءات والانسبكشن اللي هو فحص البضاعة ومطابقتها للمواصفات اللي انت عايزها تماما بناء على الشروط اللي انت محددها. بعد كده نفس المكتب ده او الجهة اللي انت هتوكلها بالموضوع هتخلص لك اجراءات الشحن والتخليص اللي في داخل الصين، واستصدار المستندات. تطلع لك المستندات زي الفاتورة الموثقة من السفارة بتاعت بلدك، وشهادة المنشأ،
وإذا كان في شهادات جودة مطلوبة، وتبعت لك كل الأوراق دي لغاية عندك، ويبقى أنت كده خلاص عملت كل الإجراءات عشان البضاعة بتاعتك تتصدر من الصين إلى بلدك. طيب انت دلوقتي خلصنا، اخترت البضاعة ولقيت المصدر وشحنت وكده. طيب ايه بقى انواع الشحن اللي انت ممكن تستخدمها عشان خاطر تجيب البضاعة بتاعتك؟ على حسب الحجم الشغل اللي انت بتشتغل فيه. انت بتشتغل في كميات كبيرة، شغل تجاري كبير، بتشتغل حاويات كاملة. الحاويات فيها انواع، في حاوية 20 قدم، وفي حاوية 40 قدم، وفي حاوية تاني 40 قدم اتش كيو. يعني في حاجات كتيرة جدا يعني اختيارات كتير في شحن الحاويات الكاملة إذا كان أوردرك كده. إذا كنت بتشتغل في بضاعة تحتاج شحن الطيران، ده برضو اوبشن متاح. في كمان بديل للي ما بيشتغلش بالأحجام الكبيرة في الشحن البحري ده، إن هو يشحن مع حد من المختصين في الشغل، الشحن من الباب للباب، خصوصا لو انت ما عندكش في بلدك أوراق رسمية، فهو بيدخل الحاجة لغاية بلدك ويخلصها إجراءاتها كلها ويديها لك جاهزة في مخزنك أو في مكتبك أو في يعني في المكان اللي انت عايز تستلم فيه. في كمان خدمة تاني موجودة في الصين للي بيشتغل في البيع للمستهلك على المواقع العالمية زي أمازون، زي اي باي. في خدمة انه يتشحن لك المنتج بتاعك بالقطعة للعميل مباشرة لحسابك. دي خدمة برضو موجودة وتقدر تتعامل معاها في الصين لو انت عايز تشتغل. والمهم اي حاجة، اي طريقة من دول انت محتاجها عشان تبدأ شغل، توكل على الله وابدأ، وهتلاقي الخدمات دي موجودة في الصين ان شاء الله. ارجو انه يكون الموضوع وصل لكم بطريقة متكاملة، وإن شاء الله هيبقى في تفاعل مع أي تعليقات هتكتبوها لو حد عايز يسأل على أي حاجة إضافية. لو عجبك الفيديو ده اضغط لايك واعمل سبسكرايب للقناة، وفعل زر الجرس عشان تتابع الجديد عندنا دايما، واعمل شير لأصدقائك المهتمين بنفس المجال اللي احنا بنتكلم عنه. ونشوفكم المرة الجاية، وشكرا.